चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबु कैफ कान बदुल वही इला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व क़ौलिल्लाहि अज़्ज़ा व जल्ला इन्ना औहैना इलैका कमा औहैना इला नूहिन वन नबिय्यीन मिन बअदिहि व बिस्सनदिल मुत्तसिल मिन्ना इला शैखिल इमामिल हाफिज़िल हुज्जा أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم الجعفي البخاري رحمه الله تعالى قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن عكاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه وعنهم على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه हिजरतु इला मा हाजरा इलैहि।